السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية مستوى أولى إعدادي لغ دو فرونسي. إذا إن شاء الله غادي نكملو فين وصلنا للصفحة 18. وصلنا للصفحة 18. هنا ديزيني كاين هنا اوتي. L'objectif reconnaître quelques indicateurs temporels. Employer des expressions de temps pour désigner un moment. يعني نتعرفوا على المؤشرات الزمان ونستعملوا عبارات ديال الزمان باش نحددوا واحد الزمن ولا واحد الوقت. désigner un moment. L'athlète s'est entraîné tout au long de l'année. يعني الاتليت هو العداء ولا المتسابق كيتريني تقريبا يعني العام كامل. يعني في العام كامل تقريبا. Hier une cigogne est passée devant ma fenêtre. يعني البارحة واحد القلاق داز قدام النافذة ديالي. Les élèves reprendront les cours demain matin. التلاميذ غادي ياخدو الدروس غدا الصباح. Le bébé a pleuré pendant la nuit. يعني البيبي ولا الرضيع كيبكي الليل كله pendant la nuit. Nous donnons je comprends. Soulignez les verbes et les sujets des phrases ci-dessous. غادي نسطروا على الفيرب والسيجا وما سطرش عليهم وكيفاش نميزهم لكم. راه اللي فيه سطر واحد هو لي سيجي واللي فيه جوج هو لو فيرب. مثلا لاتليت هو لو سيجي وباش كنبداو الجمله و سي تونطريني هو لو فيرب. Une seconde هو le sujet est passé هو le verbe. Les élèves هو le sujet reprendre هو le verbe. Le bébé هو le sujet a pleuré هو le verbe. صافي باينين. Quelle précision. إذا نكملو فين وصلنا أو جاوبنا على السؤال الأول. السؤال الثاني قال لي quelle précision les mots en gras apportent-ils aux actions. شنو كيعنيو لينا شنو كيعنيو لينا هادوك لي مو اونغرا الكلمات الغلط اللي شفتهم يعني باللون الكرا هادو شنو كيعنيو لينا. يعني كل وحده عندها واحد علاقه بواحد لاكسيون. يعني ندوزو لهنا مثلا في ليكزامبل الاول قال لك تو طولون دو لاني كتعني لا ديوري هي المده. تو طولون دو لاني يعني خلال العام. ليكزامبل الثاني ايير كتعني مومون اللحظه. Hier كتعني le moment. Exemple 3. Demain matin كتعني le moment. Au quatrième exemple. Pendant la nuit كتعني la durée. لاحظتوا هنا فيما كاين هذاك tout au long ولا pendant كيعنيو la durée. والآخرين كيعنيو le moment. صافي. يعني نتا لنا مزيان. دابا نديرو فين وصلنا. Pour désigner le moment d'une action, on utilise des expressions de temps qui peuvent préciser ce moment en répondant à la question quand, demain, hier, dans 4 jours. Exemple, mon père part en voyage ce soir. Les chasseurs sont sortis à l'aube. Indiquer la durée de l'action en répondant à la question pendant combien de temps. Exemple, elle a plu durant une semaine. Salim a travaillé toute la nuit. Le spectacle a duré 2 heures. Les joueurs se sont entraînés pendant هنايا كيوريو كيفاش كندير دوك لي زانديكاتور طومبوريل ديال لو طون الزمن. يعني مؤشرات الزمن hier soir, matin, aujourd'hui, toute l'année, tout au long de l'année. يعني غير هادوك المؤشرات ديال الزمن. Là je m'entraîne. relie les actes de communication aux situations correspondantes. يعني كل حاجه غادي نصيروها بالسام ديالها ولكن هنا في هاد الطابلو ديما كنقول لكم يا اما كتشوفوا الكلمه كتشبه الاخرى ولا كتحاولوا تفهموا الجمل. مثلا قال لك mon père reviendra demain. يعني بابا غادي يرجع غدا. غادي نقلبوا هنا كاين لو garagiste à l'automobiliste, le directeur d'un centre de formation à les élèves, un contremaître à son patron, un capitaine, un garçon à son. يعني هنا شي واحد كيهضر مع صاحبه un garçon son camarade. قال mon père revient. انا نقرا لكم ماشي وغادي نعطيكم التخراج. Les ouvriers ont travaillé pendant toute la journée. يعني العمال كيخدموا الاسبوع كامل. Le stage commencera dans 8 heures. يعني stage غادي يبدا في 8 ايام. La réparation prendra au moins 6 heures. يعني الريباسيون باش نقول ريباري كتصيب شي حاجه كتقادها غادا دوز واحد علاقه 6 سوايع. La traversée durera une semaine.
اترافيرسي هو المعبر سوف يستمر أسبوع. على السيتياسيون الوضعيات. لو كاراجيست الطومبيس، هنا كاين واحد يعني بين مول الكراج وصاحب السيارة. لو ديريكتور دان سونتر دو فورماسيون دي زيليف بروفيسور، مدير ديال المركز دو فورماسيون والتلاميذ والاساتذة. ان كونتخوميتر ا سون باترون، اللي هو رئيس العمال اللي هو الرئيس ديالو، تنقولو شاف كيف تقريبا. لو كابيتان وباساجي، يعني الكابيتان واحد العميد وباساجي ممر. وان غارسون. دونك هنا الجواب هما خرجتهم. شوف انتبهوا معايا باش تعرفوا. هاد السطر الاول اللي فيه زرق راه هما لي زاكس دو كومونيكاسيون، هما هادو ديال الحوار. والسطر الثاني فيهم سيتياسيون وضعيات، هما هادو اللي بالخضر. انا راه باش بلا ما نكتب جمله نضيع الوقت، كتبت لكم كل واحد مع واحد بحال ديما نتوما تردوا. يعني واحد من اليسار غادي يمشي لخمسة، جوج ثلاثة جوج ربعة واحد خمسة ربعة. يعني هنا مثلا قال لي لي زوفريي اون طرافايي بوندون توت لا جورني. شكون غادي يقول هاد الجملة؟ العمال كيخدموا الاسبوع كامل. اجي نقلبو هنا. هيا ان كونتخوميتر ا سون باترون، يعني واحد رئيس ديال العمال مع الشيف ديالو، يعني قالها ليه. هنا لي زول الاخرى. لو ستاج كومونسوا دون 8 جور، يعني ستاج غادي يبدا في 8 ايام. دونك هادي تمشي الثانيه. لو ديريكتور دان سونتر دو فورماسيون ا دي زيليف، يعني مدير ديال واحد المركز ديال شي دومين شحال بحال هكا، هو اللي كيقول لهم انت واحد ستاج غادي يبدا في مده 8 ايام ولا شهر ولا عام كاع، ولا على حسب تيقولها التلاميذ ولا الاساتذه ولا الناس المؤطرين. المهم هاو تخرجنا. نشرح لكم شي جمل هنا، راه داكشي ساهل واضح، ماشي شي حاجه اللي صعيبه بلا ما نضيعو فيه الوقت. بندوزو التمرين الثاني. امبلوا لي زيكسبرسيون سوفون دون دي زانونسي كوريسبوندون او سيتياسيون دوني. هنا عطاونا لي زينونسي كوريسبوندون، وحنا نقادو لي زيكسبرسيون، يعني بحال عطاونا حنا جمل وندخلو فيهم مؤشر الزمان ونقادو جمله. قال لك سو ماتان الصباح لانفيرميير والدكتور، يعني الطبيب ولا الممرض ولا الممرضه. دونك انا درت انا واحد الجمله من عندي بحال نتوما كتصيبوا جمل. سو ماتان نو Ce matin, l'infirmière a réclamé au docteur quel traitement doit prendre le malade. يعني قال لي هاد الصباح هذاك الممرض ولا الانفيرميير، يعني قال للدكتور ولا بحال سولو شنو من الدواء اللي غادي ياخد هذاك المريض. À midi, le surveillant annonce aux élèves qu'ils n'ont pas de cours. يعني à midi هذاك المراقب علم التلاميذ بأنهم ما عندهمش الدرس. Au printemps في الربيع l'agriculteur parle à ses ouvriers. يعني الفلاح كيهضر. ومن هنا قالك في الربيع الفلاح يعني يهضر مع العمال ديالو ويقول لهم فو سمي لونغا فيغيفي ليطا، يعني خصكم تحرشوا القمح وتحصدوها. دون 22 ans، يعني في 20 عام تيسوغا ان بو ماري، هذا تكون زوج صالح. دي لو بيغ ا سون فيس، قال الاب الابن ديالو. هنا راه شفتو يعني هنا هما عطاونا الجمل ما مقادينش حنا قادينهم، من تنكتبو متسمات كنشوفو شي حوار. هنا راه جميع الاجوبه متاحه، يعني سواء دير شي جمله بين لانفيرميير ودكتور ولا بين دكتور لانفيرميير، ولا شي جمله تقدم عندك بين مثلا المراقب والتلاميذ على اساس انهم الدرس ولا اساس نبههم ولا ما قراش حاجه، يعني اي جميع الاجابات متاحه، اي جواب كتبتي من عندك راه صحيح. فهمتيني؟ هادو كيتسماو دي كيستيون ملتي، يعني اسئله عندهم الاجابات متنوعه بزاف. هنا جو ديفلوب en parlant de situation de communication de ton choix construis 5 énoncés où tu désignes un moment. يعني خصكم تكتبوا نتوما واحد 5 جمل من عندكم وتدخلوا فيهم لي زانديكاتور طامبوريل، يعني مؤشرات الزمان. وراه شي حاجه اللي ساهم شي حاجه بحال دابا خديت واحد الجمله من عندي وكاين بزاف ديال الجمل ممكن نتوما كاع تكتبوهم. يعني نشرح لكم الاولى وداكشي ما باقي كملوا نتوما. L'année prochaine je réussirai dans ma carrière يوتيوب، يعني قلت انا العام المقبل سانجح في المسيره ديال اليوتيوب، يعني مسيره القناه.
وكاين بزاف ديال الجمل تكتبهم، تقدر تقول دوما ماتان جو فواياجغي اغابا مراكش اي صاوير، كاين بزاف ديال الجمل. المهم هنا تسالت الحلقه ديال اليوم. والى عجبتكم الحلقه، اذا عجبتكم الحلقه لا تنسوا الضغط على الزر الاحمر موجود اسفل الفيديو سبسكرايب، ولا تنسوا تشجعونا بتعليقاتكم ولايكاتكم، وشكرا لكم.